جمر اللهم صل وسلم على نبينا محمد بلا مكفت اللبن مقبيا وحينا إن شاء الله. الثانيا هلتنيا يدعى عدب الاعتراف بالذنب وانجلنيا ممكن يا الله حق ما قدلهن لله تماسنا فجمر اللبه. الله سبحانه وتعالى نبي الله يونس أساوست سوسكن يقويوتن يا الله انت لك نبي أود سوان الساتشو فنادى في الظلمات نبي الله يونس وانزو ውስጥ አሳ ነባሪ ውጧቸው የወንዙ ጨለማ አለ የአሳው ሆድ ጨለማ ለሊት ጨለማ በሶስት ጨለማ ውስጥ ነው ፈናዳ في الظلمات በሶስቱ ጨለማ ውስጥ ነው አላህን ተጣሩ ምን አሉ لا اله الا انت ከአንተ ውጭ በእውነት የሚገዙት አምላክ የለም سبحانك ጥራት ይገባ اني كنت من الظالمين እኔም ነፍሶቹን ከበደሉት ነኝ ያለ ወንጀለኛ ነኝ ያለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወዲያው እሺ ብሏቸው አሳው እንዲተፋቸው አደረገ። እቺን ዱዓ ይላሉ ነብዩ አያይዘውችን ለም يدعو بها رجل مسلم في شأن قد الا استجاب الله له። እቺን ዱዓ ظنون ያላትን لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ብሎ ከዱዓው ውስጥ ጨምሮ ያደረገ ሰው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዱዓውን الا استجاب له الشعلو بيهن نجي إلى له أخرجه الترمذي وأحمد والحاكم وصححه ووافقه الذهبي سزي وانجلنيا نبلن ودع الله مقرأ اللبن. ثالثا سستنيا ويدعش عدب خفت الصوت والإسراء دمساجن سك ما درك بتأم كما تشوف بتأم كما أطفت ما حكلنيا ما درك اللبن. يقول الله تعالى اللهم قرآن لي من الال ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ادعوا ربكم جيتاتشون تروت تضرعا تنانساتشو وخفية دمساتشو زكا درقاتشو إنه لا يحب المعتدين سدنبر على فيوتشنا يود دمسن زكا رقا الله للتواي ويقبال يا ربي يا مالكي اللهان دمساتشي محكلين يارقلن ما صنع يقبال نبياتي صلى الله عليه وسلم عندي كصحابوش قا يهونا بوتا سفر سيوتو صحابوش دمساتشون كف يارقوا اللهم متقرة تجمروا نبي من عراتشو أيها الناس إن أنت سوتوي اربعوا على أنفسكم أرى لنفسوتشاتشو زانولات يجوهاتشو أتادكم واتسوانا تاسجنقات إنكم لا أصما ولا غائبا إن أنت كروك إهوانا ويم دنقرون جيت على لما تتطرت إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم إن أنت كوي تتقرأتشو الله شوت قرب كان أنت جا أدامة هنا جيتانو أرى لنفسوتشاتشو زانول أنت كسب الله تنشوك عشاكو يقبال الله وسط هلن يا قالا ونحن أقرب إليه من حبل الوريد كدم سراتشو بلاي يبلت أنانيا للناس قربوشنا. يقول حسن البصري تلاق عالم تلاق تابعين عيشة بيتي الدقوت حسن البصري من الالو ولقد كان المسلمون يجتهدون بالدعاء يساتشون زمن هزبوتي يوكسونو كان أنت بفيت ينبروا صحابوتشكو بدعاء لي يتتنعكروا نبروا وما يسمع له صوت إلا كان همسا دمس سيجوها السمام شك شك تابهون انجي بينهم وبين ربهم بن السنة بالله مال شك شك تانو متسمو قسم لونه الله نمي ما سنوت قداتشون يوسطاتشون ميحجاوتوت إيه نبر ميسمى يلالو لمن نوال وذلك أن الله تعالى يقول من نوا الله قرآن لين دي سلالاتشونو ادعوا ربكم تضرعا وخفية كيتاتشون تنانساتشو زق بالا دمس لمنو سلالاتشونو يلالو دمسن زق أرقى بمستر الله من مساتر بلاجد. حسن البصري بليلا نقراتشو لي من يلالو بين دعاء السر والعلانية 70 ضعفا بمستر ميدرق دعانا شوهو بميدرق دعا مهل يسبا اتفعل لو يلالو استجابه الله زد قسم له الله تماسنو إنه سميع قريب مجيب. أردتني يدعى أدب رفع الأيدي في الدعاء እጆችን ማንሳት ዱዓ ላይ ያ ረብ ማንሳት መቻል አለብን። አምስተኛ ከተቻለ الوضوء قبل الدعاء ينتسر ከተቻለ ውዱእ ማድረግ በተለይ ከባድ ሐጃ ሲኖር ውዱእ አድርግ እጅህን አንሳ ወንጀለኝነት ግን ተናዘዝ ድምጽህን ዝቅ አድርግ በሶላት ዱዓን ክፈት አላህ ይመልሰውም። ስድስተኛ الاستقبال القبلة ወደ ቂብላ መቅጣጨት ነው። ሰባተኛ ከዱዓ አደቦች ውስጥ عدم التكلف السجع في الدعاء ዱዓ ግጥም እንዲገጥምልህ አለመጨነቅ
አንዳንዱ እንዲገጥመለት ይጨነቅ ያ ሰመድ ያ ዋሂዱል አሐድ እንዲገጥም መጨነቅ የለብህ አላህ የሚፈልገው ካንተ እውነታን የቂንህን ነው እውነትህን አላህ ለምነው ይሰማል ለዛ ነው ዑለማዎች በመተናነስ መላስ ጥሩት ይላሉ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አንተ ዱዓ ሐፈዝከው አልሐፈዝከው ለዚህ ትልቅ ቦታ አይሰጥም ብታሐፍዘው መእثور የሆኑት የነብዩን ዱዓ ብትል ተመራጭ ነው ከለለ ግን አላህን በመተናነስ ብቻ ለምነው አላህ ሊሰማ ዝግጁ ነው የግድ ዱዓ ማሐፈዝ ግጥም ማግጠሙ አታስፈልግህም አንድ በጣም የገረመኝ ታሪክ ልንገራችሁ جاء في بعض الآثار أن رجلا صلى على جنازة مع المصلين في المسجد عند دق سو مسجد است عند موت سو جنازة لي صلاة سجدة يقول وقفت في الصف الأول كما جمروا صف لي أبريكم جنازة في تلفتينه لا أدري ماذا أقول في الدعاء للميت لم وتصم بالن دعاء على حفظ كنت من البريلة يسو من الال قال فلما كبرنا تكبيرة الأولى يما جملون تكبيرة الله أكبر سن قرأت الفاتحة فاتحا كروا وفي الثانية هلتنيا ولي صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم بنبي الله صلاة والرجل وفي الثالثة سستنيا تكبير عند درجنا وقفت متحيرا لا أدري ما أقول أما لو نقرت أفطبين واللي يقوم كلال فنظرت تلقاء وجهي ودا جنازة في التملكته يسول جنازة ميبالون دعاء على حفظهم اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه على حفظهم بيش من يبال ودا في تسملكت يقول فرأيت الجنازة ممددة على النعس جنازة ألقوا ليتين تملكت كت قال قلت بيال كلال يا ربي لو أن هذا الميت ضيفي لأكرمته وهو اليوم ضيفك وأنت أكرم الأكرمين قيتاي إيه موت أو إيه سوي إيه جنازة ينين قداه نوبيه النرو بتنكواكبكتنا بالاكت نبرا أهون دمو يا أنت انقدانو وأنت أكرم الأكرمين أنت دمو يشروج شرنا أباك بملكم تقبلوا شوف دعاء الله أكبر قيل فروي الميت في المنام بعد الزمان كزمنات بوهلايه موتان سو بهالمتاينا يا يوسو بهالمطيقو وقيل له ماذا صنع الله بك الله من فالسمع أنت لي من الساني والسنة بحلو قال إن الله غفرني ورحمني وأدخلني الجنة بدعاء فلان ابن فلان اللهم مارين أزن اللين وانجلي مارين جنة ماسقبان بزا سو دعاء سبحان الله يسو كنبي يمتعون تكلن يجنازة دعاء كوان على حفظه الله قن يقينونا يؤونتينة تملكته بس سبب الله يمارين فجاءوا إليه وسألوه متنا تقربوا طيقوت يا الله حزب تسبسوا ودعاء رقو انديت من بلانو بانت سبب الله يمارو اسكي نقران قالوت قال والله ما قلت والله يالكت نقر إلا أنه لو كان ضيفي يا رب لأكرمته كيتاي انقداي بيهون نوره صبهيوتي يعلم بتنكباكب كوت نبر بالاك كوت نبر وهو اليوم ضيفك وأنت أكرم الأكرمين ساري دمو يا أنت انقدانو أنت يشرتشو شرنا تنكباكبو بيالو بزي مروتي وانا لا دعاء لي تكلف السجع قتم دي قتم لن مدكم يلبي دعاون يقين ياسر السنة لباتشن تحضير كما درك انزنقال يقد كنبي يمتعون آثار دعاء ما حفظ مالته تبرجنه تقدامي منه قال هنا قن اللهن بمتفلقوا قنقوان ناقروا بعربنيا بانجليزنيا الله هنا للملكة أونتنيا دعاء إن شاء الله